السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد في قناتي عالم نبيلة. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا وصفة علاجية اللي غادي ناخذوها من مكونات اللي متواجدة عندنا في المطبخ ديالنا، وصفة اللي رائعة لعلاج الكحة ولا السعال. وهاد الوصفة هذه اللي بطبيعة الحال كيف ما كتشوفوا المكونات ديالها يعني وصفة آمنة لأي فئة عمرية نقدروا أننا نستعملوها، سواء الناس اللي كيكونوا كبار أو صغار أو عندهم أمراض مزمنة أو للنساء الحوامل الأطفال الصغار. يعني مكونات اللي ما غاديش تضر حتى شي واحد فينا. كيف ما كنقولوا الا ما غتنفعناش ما غاديش تضرنا بطبيعه الحال. الوصفه هذه اللي هي مجربه وفعاله اللي سورتو الوليدات الصغار ديالنا كيحماقوا عليها، لانه كيف ما كنعرفوا غادي نضيفوا لها سواء العسل او السكر، يعني اي حاجه حلوه كتغري لنا الوليدات الصغار. يعني نحاولوا ما امكن هكا. غادي كيف ما كتشوفوا معايا انا هي حاطه البصله والثومه، يعني غادي نضيفوا فيها مكونات واحده اخرى اللي غادي تعطيها فعاليه اكثر. يعني غنخبيوهم وسط ديك الحلاوه اللي غادي يبغيوها لينا الوليدات الصغار. وكيف ما كنعرفوا الفعاليه ديال اللفت اللي خصوصا الناس كياخذوه غني بالالياف وغني بالمكونات والفيتامينات ديالو. الناس اللي كيستعملوه هكا في العلاجات، سواء في الريجيمات او لا في الوصفات الطبيعيه للبشره، كيف ما كنعرفوا انه عنده فعاليه كثيره لتبييض البشره. كيف ما كنعرفوا انه عنده فعاليه اخرى الوصفات اخرى اللي كنقدروا هكا نستعملوها بالنسبه لعلاج الالم الاذن حتى هوايا. واللفت بطبيعة الحال فهو غني بالكالسيوم وغني بالفيتامين سي، اللي كيعاوننا اكثر على اننا كيزول لينا هذيك الكحة. وغني كذلك بفيتامينات اخرى كفيتامين د والف والمغنيسيوم. وخصنا هكا نحاولوا ما امكن اننا ندخلوه في الاكل ديالنا. وكيف ما شفتوا معايا الفوائد نظرا للغنى ديالو بالفوائد الكثيره، ونحاولوا هكا نحبوه لوليداتنا. سورتو انه كاين الناس اللي كياخذوه غير سواء في الكسكسو، كاين اللي كياخذوا غير مره واحده في الاسبوع او لا هكا غير في الشربات. يعني نحاولوا ما امكن كندخلوه هكا في الخضيرات ديالنا، كندخلوه في الخضيرات مبخرين في لي سوتي في السلطات. أه هكا غير نظرة عامة على اللفت، يعني نحاولوا ما أمكن أننا ندخلوه لأنه غني كتير. نحاولوا نتفاداو أننا كنبقاو نركزوا غير على جوج الأنواع ولا ثلاثة ديال الخضر. وبطبيعة الحال كيف ما كنعرفوا الوصفات الطبيعية، كيف ما كنعرفوا أي وصفة مشينا عند الطبيب راه كيعطينا سواء لونتيبيوتيك أو لي سيرو اللي كناخدو، راه ضروري كيكون عندنا واحد الوصفة اللي كنتبعوها المده ديال 8 ايام او لا 5 ايام. يعني باغ اكزومبل هكايا كمثال، الا خدينا انتيبيوتيك ولا خدينا اي تريتمون خديناه من عند الطبيب، ضروري كيحدد لنا واحد المده في 5 ايام او لا 8 ايام باش كتبان هذيك الفعاليه. يعني الوصفات الطبيعيه كذلك خاصها المداومه وخاصها اننا نتبعوها، يعني ماشي غناخذوها النهار الاولاني اولا المعلقه الاولانيه ونقول ما مشاتش ليا الكحبه ولا ما بان ليا والو ولا هذا. ضروري من المداومه، كما كناخذوا الدواء ديالنا 3 المرات في النهار، يعني حتى هو نفس الشيء وغناخذوه 3 المرات او 4، يعني ما فيش الضرر. كيف ما غنشوف معكم ان شاء الله الطريقه ديالتنا اللي غادي تكون سهله وبسيطه. غادي ناخذوا هاد اللفت ديالنا، غادي نحاولوا اننا غادي نقيوه من هاد القشره ديالته. وكيف ما قلنا الوصفات الطبيعيه راها كتبغي المداومه وكتاخذ مده اللي كتكون اطول من الوصفات ديال الطبيب بطبيعه الحال باش كتعطينا واحد النتيجه اللي هي فعاله. وغير هكا نحسوا براسنا اننا غادي تشدنا لا قريب هكا ولا شي واحد معنا معادي ولا شنو، ضروري كنبغيو هكا ناخذوا الوصفات اللي كنعتمدوها في البيت يعني احسن. وكان هكذا كنتفاداو سورتو حتى الوليدات كنتفاداو دوك كثره الادويه اللي كنعرفوا انهم ماشي كتكون كلها طبيعيه، كيكون فيها مواد اللي هي كتكون مضافه.
نتفاداوهم الا للضروره بطبيعه الحال. ملي كتكون عندنا الحاله ملي كتفاقم، راه ضروري ما كنمشيو كناخذوا الدواء. ولكن في الاول ما فيها باس اننا كنتبعوا هذا الشيء، وحتى كنقويو حتى المناعه ديالتنا. انا كيف ما شفتوا معايا هنايا نقيت هذا اللفت ديالي، نقيته كامل، وغادي ناخذ هاد اللفت بزوج، غادي نحكهم في الحكاكه رقيقه، ونتلاقاو ان شاء الله. بعد ما حكيت اللفت ديالي، هما جوج حبات ديالي حكيتهم، غناخد هاد الثوم، يا اما نقدروا نحكوه اولا غير نقطعوه بحال هكايا. انا نقسمو هكايا واحد القطع اللي هي صغيره، كنقدروا نديروا غير اللفت والسكر وكنخليوها. ولكن باش نغنيوها هكا وكنعطيوها فوائد اكثر، كتجي كيف ما كنعرفوا الثوم والبصل معروفين حتى همايا الفائده العلاجيه ديالتهم ديال بخصوص الكحبه، الحلاقه، هكا البرد، يعني فعالين حتى همايا. كنضيفوهم لهذا المكون هذا كيزيد لينا واحد الفعاليه اكثر. هنا كيف ما كتشوفوا معايا انا خديت غير هاد الرويز ديال البصيله صغيور، ولا ناخذو هكا الا كانت عندنا بصيله صغيره، اولا تقريبا واحد المعلقه كبيره ديال البصل هكايا مقطع. انا قطعتها هكا طريفات صغار. كيف ما شفتوا معايا هنايا انا حطيت السكر وحطيت العسل. اللي عنده العسل غيستعمل العسل، واللي عنده السكر غادي يستعمل السكر. انا بالنسبه لي هنايا غادي نخدم السكر، لانه الاغلبيه ديال الناس غادي ما يكونش متوفر عندهم العسل. غناخد بالنسبه لهاد الكميه هذه ديال اللفت، لانه درت لي تقريبا هاد الزلافه ما عمراش، غادي نضيف عليها واحد 2 معالق ديال السكر. غنضيف هاد الثالثه حتى هي هكا غير باش غنسرعو انه يطلق لينا الماء. كنحاولوا هكا نخلطوا هاد المكونات ديالنا. السكر كيعطينا ديك الحلاوه وكيخلي لينا هاد المواد هادي كتطلق لينا داك الماء ديالها. ونحاولوا هكا مره فين ما ندوزو نحركوه. هي الوصفه من الاحسن اننا نديروها ونخليوها تبات، اولا نوجدوها في الصباح بكري باش ناخذوها هكا في الليل. انا بالنسبه لي دابا هذه العشيه غادي نوجدو وغادي نخليه ان شاء الله يبات حتى الصباح باش يطلق على خاطره. وبطبيعه الحال هذا الخليط هذا كنغطيوه، ما كنخليوش هكايا محلول عليه، يا اما كنديروه في علبه اللي محكمه الغلق، اولا في قريعه، اولا هكايا اي حاجه اللي غادي نديروه فيها غادي نغطيوه. ها هو كيف ما شفتوا معايا غير بهذا التحرك الاول، ها هو بدا كيطلق معايا السيرو ديالو. ها هو لانه كيف ما كنعرفوا دابا اللفت الوقت ديالو كيكون غني بالماء. ها هو كيف ما كتشوفوا معايا انا يلاه حطيت عليه السكر، ها هو بدا كيطلق لينا، ها هو السيرو بدا كيطلقوا لينا. انا كيف ما قلت لكم هكا باش يكون عنده غادي يطلق لينا الفوائد ديالو مزيان. غادي نخليوه وغنخليوه يبات ان شاء الله عاد باش نصفيوه. ها هو كيف ما كتشوفوا معايا في البلاصه بدا كيطلق لينا السيرو ديالو. هنا كيف ما كتشوفوا معايا من بعد ما كنخليو هاد الخليط ديالنا كيبات، ها هو كيف ما كتشوفوا كيطلق لينا داك السيرو ديالو. غناخد هاد الخليط هذا وغادي نحاول هكايا نصفيه. كناخدو هكذا من الخليط ديالنا وكنحاولوا هكا كنبقاو نضغطوا عليه باش هاد السوائل كامله اللي كتكون خرجات كنصفيوها. كنحاولوا هكا معاه بشويه بشويه باش كنحاولوا نخرجوا ما امكن السوائل كلها اللي كتخرج. انا هذا كيف ما قلت لكم واخا درت فيه البصل والثوم راه خدم ولدي، عرفتي المذاق ديالو تبارك الله غزال
هذيك النكهه ديال اللفت مع هذاك الحلاوه. كيف ما قلت لكم كتغطي لينا هاد المذاق ديال الثوم وديال البصل. ان شاء الله نشارك معكم هكا وصفات اخرى كيفاش نخليو هكا الوليدات ديالنا كياخذوا لينا هاد البصل والثوم ما يرفضوهمش لينا. انا هنايا غادي نكمل التصفيه ديال هاد الخليط هذا ديالنا، كنضغطوا عليه هكا مزيان حتى ما كيبقاش يخرج لينا نهائيا هاد العصير ديالنا ديال اللفت وديال البصل وديال الثوم. كيف ما شفتوا معايا وصفه اللي هي سهله وبسيطه. نتمنى ان شاء الله تعتمدوها. وكيف ما شفتوا معايا يعني هنا كنضيفوا ليها مكونات اخرى اللي هي فعاله، وكيف ما كنعرفوا الثوم والبصل فحتى هما هي دي زونتيبيوتيك. يعني هاد الوصفات هذه كتبغي فقط المداومه كيف ما شفتوا معايا. وبطبيعه الحال بحال اي سيرو كناخذوه من لا فارماسي، كناخذوا هاد الدواء ديالنا، هاد السيرو هذا اللي حصلنا عليه، وكنبقاو هكا ناخذو كل مره كنستعملوه من 4 المرات 5 المرات في النهار. يعني كل مره سورتو الا كانت الكحبه كثيره كنقدروا نعطيوه للوليدات او للكبار حتى 3 5 المرات في النهار. في الصباح في وسط النهار مع الغداء في هكايا ما بين وقت العصر وملي قبل ما كيبغيو ينعسوا. وكنحتفظوا به هكا في قريعه، وبطبيعه الحال كنسدوا القرعه ديالتنا وكنحتفظوا به حتى كيسالي لينا. والغد ليه عاوتاني كنصايبوا خليط واحد اخر وهكذا حتى كنداوموه تقريبا في 3 الايام راه كتبان لينا النتيجه. ومن الاحسن اننا ندوموه حتى كتختفي لينا الكحه نهائيا. نتمنى ان شاء الله الشفاء للجميع وتجربوا هذه الوصفه هذه اللي في الصراحه كتعطي واحد الفعاليه اللي هي كثيره للجسم ديالنا. نتمنى ان شاء الله يلقاكم الفيديو بالصحه والعافيه. تلاقاو ان شاء الله فيديو مقبل بالصحه والراحه.